علاش كيتزاد ثمن التبغ في المغرب؟ اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم بزاف، هو رفع ثمن السجائر في المغرب وعلاش الحكومة كدير هاد الزيادات. زيادات في ثمن التبغ كتجي من طرف الحكومة بهدفين رئيسيين، الاهداف المالية والاهداف الصحيه. فمن الناحية المالية، الحكومة كتسعى لزيادة الايرادات ديالها، يعني في هذه الحالة من خلال الضرائب على السجائر، وبهذه الضريبة هي اللي كتغطي مصاريف الدوله، وكل ما زاد الثمن كل ما زادت الايرادات، وهكا كتقدر الحكومة دير مشاريع اكبر في البلاد. من ناحية ثانيه، الهدف هو تحسين الصحة ديال المجتمع، حيت التدخين عنده تاثيرات صحية خطيرة على الناس بحال السرطان، امراض القلب ومشاكل في الرئه. وبزياده في ثمن السجائر كتحاول الحكومة تشجع الناس باش يقللوا من التدخين، حيت كل ما غلا الثمن كل ما زادت الصعوبة على المدخنين باش يستمروا في التدخين، وهذا الشيء كيقلل من عدد الناس اللي كيخلصوا تكاليف صحية كبيرة من بعد ما كيمرضوا. نفس الشيء بالنسبة للمستشفيات، حيت المرضى اللي كيعانيوا من مشاكل صحية بسبب التدخين كيكلفوا الدولة اموال كبيره، وكل ما قل عدد المدخنين كل ما كتنقص التكاليف الصحية بشكل عام، وهذا الشيء كيساهم في الصحة العامة ديال المواطنين. اذا الهدف هو الحفاظ على صحتنا كاملين وتقليص الامراض اللي كيجيبها التدخين، وفي نفس الوقت تحسين الوضع المالي ديال البلاد وديال جيبنا حتى حنا، وفي الاخير راه كلشي رابح. ما تنساش.